من الكحة والسعال، وتشعر أن السعال يتعبك في النهار، أو يمنعك من النوم ليلا، أو يجعل صدرك وحلقك في حالة من الإرهاق والانزعاج. كثير من الناس يعانون من الكحة في مواسم البرد، أو بعد نزلات البرد، أو مع الحساسية، أو مع البلغم والتهاب الحلق، وأحيانا تستمر الكحة أياما أو أسبوعا أو أكثر، فيحتار الشخص: هل هي مجرد نزلة برد؟ أم أن هناك سببا آخر؟ في هذا الفيديو من قناة محتوى مفيد سنتعرف على أهم أسباب الكحة والسعال، وسنفهم الفرق بين السعال الجاف والسعال المصحوب بالبلغم، وسنتعرف على أفضل 7 حلول طبيعية قد تساعد على تهدئة السعال وإراحة الحلق والصدر. وسنوضح أيضا متى تكون الكحة عابرة، ومتى يجب ألا تؤجل مراجعة الطبيب. أول ما يجب أن نفهمه هو أن السعال ليس مرضا واحدا، بل هو عرض لأسباب مختلفة. فقد يكون السعال جافا، أي أنه لا يخرج بلغما، وغالبا ما يكون مرتبطا بتهيج الحلق أو ببداية بعض نزلات البرد أو بالحساسية. وقد يكون السعال مصحوبا ببلغم، وهنا يكون الجسم يحاول التخلص من المخاط أو الاحتقان الموجود في الجهاز التنفسي. وفي بعض الأحيان تكون الكحة ناتجة عن نزلة برد، وفي أحيان أخرى قد تكون مرتبطة بحساسية، أو تهيج بسبب التدخين أو الروائح القوية، أو بارتجاع المعدة عند بعض الناس، أو بمشكلة تحتاج إلى فحص أكثر دقة. والآن نأتي إلى الحلول الطبيعية التي يلجأ إليها كثير من الناس، والتي قد تساعد في تهدئة السعال عند بعض الحالات. أول هذه الحلول هو الإكثار من السوائل الدافئة. السوائل الدافئة تساعد على ترطيب الحلق، وتخفف الشعور بالخشونة والتهيج، وعند بعض الأشخاص تساعد أيضا على جعل البلغم الطف وأسهل في الخروج. ولا يشترط أن يكون المشروب معقدا، فأحيانا يكون الماء الدافئ أو المشروب اللطيف البسيط كافيا لتحسين شعورك. ثانيا، العسل لمن يناسبه. يعد العسل من أشهر ما يلجأ إليه الناس في تهدئة الحلق والكحة، وقد يشعر بعض الناس أنه يريحهم، خصوصا في السعال الجاف أو تهيج الحلق. ولكن يجب الحذر مع بعض الفئات مثل مرضى السكر، وكذلك لا يستعمل للرضع الصغار. ثالثا، الزنجبيل. الزنجبيل من المشروبات التي يربطها كثير من الناس بالراحة في أوقات البرد والسعال، وبعضهم يشعرون معه بتحسن في الحلق والصدر، ولكنه ليس مناسبا للجميع، خصوصا لمن لديهم مشاكل معدية أو يتناولون أدوية معينة. رابعا، اليانسون. يعتبر اليانسون من المشروبات الدافئة المعروفة في كثير من البيوت، ويلجأ إليه بعض الناس عند السعال أو تهيج الحلق، خصوصا في الليل. وهو عند بعض الأشخاص يدخل ضمن المشروبات التي تشعرهم بالدفء والراحة. خامسا، الزعتر. الزعتر من الأعشاب المشهورة جدا عند الحديث عن الكحة والبلغم، وكثير من الناس يرون أنه من أكثر المشروبات التي تعطي إحساسا بالراحة في الصدر، ولكن يجب أن يستعمل باعتدال، ومع الانتباه إلى أي حساسية أو تهيج. سادسا، ترطيب الهواء وتقليل المهيجات. كثير من الناس يركزون على ما يشربونه، ولا ينتبهون إلى أن الهواء الجاف، أو الروائح القوية، أو الدخان، أو التعرض لمهيجات الحلق والصدر قد يجعل السعال أسوأ. ولذلك من المفيد أن يكون الهواء الطف، وأن يبتعد الشخص عن كل ما يهيج حلقه وصدره. سابعا، الراحة وعدم إرهاق الجسم. عندما يكون الجسم في حالة مقاومة لنزلة برد أو التهاب أو حساسية، فإن الراحة تساعده على التعافي أفضل. والإرهاق الزائد مع السعال قد يزيد الشعور بالتعب والانزعاج. والآن نصل إلى الجزء الأهم: متى تكون الكحة خطيرة أو على الأقل مقلقة؟ إذا كان السعال شديدا جدا، أو معه ضيق تنفس، أو صفير، أو حرارة شديدة، أو بلغم غير طبيعي، أو دم، أو استمر السعال فترة طويلة دون تحسن، فلا يجوز الاعتماد على الحلول الطبيعية وحدها. كذلك إذا كان السعال عند طفل صغير أو شخص كبير في السن أو مريض مزمن،
فإن الحذر يكون أهم. ومن الأخطاء الشائعة أيضا أن يجرب الشخص أي وصفة يسمعها، أو أن يكثر من أشياء قد لا تناسبه، أو أن يهمل شرب الماء، أو أن يبقى معرضا للدخان والروائح القوية. لذلك الحل الصحيح يبدأ بفهم نوع السعال، وتخفيف المهيجات، ودعم الجسم بالأشياء اللطيفة والمناسبة، وعدم التأخير في مراجعة الطبيب إذا وجدت علامات مهمة. في النهاية، الكحة والسعال قد يكونان أمرا عابرا يتحسن مع الوقت والراحة والحلول الطبيعية اللطيفة، ولكن المهم أن نعرف متى نطمئن، ومتى ننتبه، ومتى نطلب المساعدة الطبية. شاركونا في التعليقات، هل كحتكم تكون جافة أم معها بلغم؟ وما أكثر شيء يريحكم؟ دمتم بصحة وعافية.